أنا جعلت هوايتي مهنتي وصحة أولادي أولوية عندي، ودوري كمار هو اختياري. انا ما نقدرش نوض بكري، mais دائما نونطريني، وباش نريكوبيري لازمني repas protéiné، ولقيت راحتي في ريكامار طبيعي. chantier خدمتي، الماكلة تاع برا كملت لي جيبيت زياد بدلت عادتي. ريكامار صحي واقتصادي. في restaurant ديالي لازم نخير غير مخير ورد بالي على الفايدة ديالي. لقيت راحتي في الريكامار، وانتم جربتوه؟ ريكامار.